الله معكم أحبائي. في مدينة ثراغوثا الإسبانية وسط الميادين العسكرية كانت قوات من دول أوروبية متعددة تنفذ تمرينا لم يكن ممكنا تخيله قبل عقد من الزمن. الاتحاد الأوروبي، الكتلة التي عرفها العالم بالتجارة والاقتصاد والسياسة، يبني الآن شيئا مختلفا تماما، يبني عضلاته العسكرية. اليوم سنتحدث عن تمرين لايفكس 26 وعن السؤال الأكبر: هل الاتحاد الأوروبي في طريقه لامتلاك جيش موحد حقيقي؟ في الفترة الممتدة بين 24 من مايو وحتى 18 من يونيو في العام، نفذ الاتحاد الأوروبي مناورته العسكرية الحية التي تحمل اسم لايفكس 26. جرى التمرين في زاراغوتا شمال شرق إسبانيا، وهي مدينة تمتلك قواعد عسكرية ومناطق تدريبية ضخمة تجعلها مثالية لهذا النوع من العمليات. لكن ما الذي يميز هذا التمرين عن غيره؟ الإجابة، هذه الإجابة تكمن في ثلاثة كلمات: قدرة الانتشار السريع. الاتحاد الأوروبي طور ما يعرف ب Rapid Deployment Capacity، وهي قوة مصممة للتحرك بسرعة فائقة عند نشوب أزمات خارج الحدود الأوروبية. هدف لايفكس 26 كان واضحا: اختبار هذه القوة في ظروف ميدانية شبه حقيقية، والتحقق من أنها قادرة على الاستجابة الفعالة والسريعة عند الحاجة. قد تسمع مصطلح مناورة عسكرية وتتخيل جنودا يمشون في خطوط منتظمة، لكن الأمر أعمق من ذلك بكثير. المناورة الحية تعني أن القوات تستخدم ذخيرة حقيقية وتنفذ تحركات فعلية على الأرض، وتتعامل مع سيناريوهات افتراضية مصممة لتحاكي صراعات حقيقية. في هذا التمرين تحديدا ركز المشاركون على عدة محاور رئيسية. أولا، اختبار سرعة نشر القوات، كم يستغرق الأمر من لحظة صدور القرار حتى وصول الجنود إلى المنطقة. ثانيا، التنسيق بين الجيوش الوطنية، فكل دولة أوروبية تملك أسلحتها ومعداتها وبروتوكولاتها الخاصة، وتوحيد هذا كله ليس بالأمر الهين. ثالثا، قابلية التشغيل، وهو المصطلح التقني الذي يعني ببساطة: هل يستطيع الجندي الفرنسي والجندي الألماني والجندي البولندي العمل معا دون ارتباك؟ هذه الأسئلة الثلاث كانت في صميم ما اختبره لايفكس 26. ولفهم أهمية هذا التمرين لابد من وضعه في سياقه الجيوسياسي الأوسع. منذ العام 2002 حين بدأت الحرب في أوكرانيا تغير كل شيء في أوروبا. الدول التي كانت تقلص ميزانياتها الدفاعية لعقود عادت تستثمر في جيوشها بشكل لم يشهده منذ الحرب الباردة. لكن الدرس الأهم الذي استخلصه قادة الاتحاد الأوروبي لم يكن فقط عن الأسلحة والجنود، بل كان عن التنسيق والجاهزية. فالاتحاد الأوروبي يملك جيوشا ضخمة موزعة على 27 دولة، لكنها تاريخيا اعتمدت على حلف الناتو وبشكل أساسي على الولايات المتحدة للتحرك في هذه الأزمات الكبرى. ومع تصاعد التشكيك في التزاماته تجاه الناتو، التشكيك الأمريكي في التزاماته تجاه الناتو، وخاصة في هذا الفترة أو في هذه الفترة، بدأ القادة الأوروبيون يطرحون السؤال بصوت أعلى: ماذا لو لم تأتي الولايات المتحدة الأمريكية؟ من هنا جاءت فكرة قوة الانتشار السريع الأوروبية، ومن هنا جاء هذا التمرين. وبالعودة إلى ميادين التدريب في ثراغوثا، خلال 25 يوما من التدريب المكثف، اختبرت القوات المشاركة قدرتها على العمل ضمن هيكل قيادة أوروبي موحد. التمرين لم يكن مجرد عرض عسكري، بل كان اختبارا حقيقيا في ثلاثة مستويات: التخطيط الاستراتيجي، القيادة التشغيلية، والتنفيذ الميداني. وما يميز هذا التمرين أيضا هو أنه الرابع من نوعه، مما يعني أن الاتحاد الأوروبي يطور هذه القدرة بشكل تراكمي ومنهجي. كل تمرين يبني على ما سبقه ويصحح أخطاءه. والمسؤولون الأوروبيون أشاروا إلى لايفكس 26 أثبت تطورا ملموسا في القدرات مقارنة بالتمارين السابقة، وهو ما يعد مؤشرا إيجابيا على نضج هذه القوة. لكن دعونا نتحدث بالأمر. لا يزال الاتحاد الأوروبي يواجه تحديات جوهرية على طريق بناء قدرة عسكرية حقيقية مستقلة. أولا، الفجوات في التمويل، فليس كل الدول الأوروبية تنفق بالتساوي على دفاعها، مما يخلق اختلالات في القدرات. ثانيا، التداخل مع الناتو،
كثير من الدول الأعضاء في الاتحاد الأوروبي هي أعضاء أيضا في الناتو، وتنسيق العمليات بين الهيكلين ليس بالأمر البسيط دائما. ثالثا، الإرادة السياسية. فبعض الدول لا تزال متحفظة على فكرة جيش أوروبي، يعني فكرة إنشاء جيش أوروبي موحد، تخشى أن يقيد سيادتها الوطنية. هذه التحديات حقيقية، وأي تقييم موضوعي يجب أن يأخذها بعين الاعتبار. في النهاية، ماذا يعني هذا التمرين؟ يعني أن أوروبا ببطء لكن بثبات تتخذ خطوات جدية نحو بناء قدرة دفاعية مستقلة. يعني أن النظام الأمني الدولي الذي عرفناه منذ نهاية الحرب الباردة يتغير، وأن الاتحاد الأوروبي لم يعد يريد أن تكون، يعني يريد أن يكون فقط مجرد مستهلك الأمن، بل يريد أن يكون منتجا له. ويبقى السؤال: هل سيصبح الاتحاد الأوروبي قوة عسكرية عظمى؟ هذا سؤال سيجيب عنه الزمن، لكن ما نعرفه اليوم هو أن الخطوات الأولى قد بدأت، وهذا التمرين يمثل جزءا في بناء هذا المشروع الطموح لهم. لذلك سؤال هام لحضرتكم أحبائي، خاصة مواطني الاتحاد الأوروبي: هل تظنون أن الاتحاد الأوروبي قادر فعلا على بناء جيش موحد فعال؟ وأتمنى من حضرتكم كتابة آرائكم في التعليقات، وشكرا دوما على كامل وقتكم الثمين، وإلى اللقاء.